حنا رانا نحكيو لكم غير على منطقة العاصمه، يعني غابه باينام. هذه غابة باينام وما خفي أعظم. كيفاش عانت الناس، كيفاش عانت الرجال، كيفاش ضحات الرجال، كيفاش كانوا يتخباو باش يأديوا البلاد. هذه منطقة هذه كانت منطقة حراسه. باينة منطقة سياحية بامتياز، فيها بلايص شابين، حبوا يخسروها لولا حكمه الرجال والجيش الوطني الشعبي وكل الاسلاك الامنية والوطنيين. لا، البلاد هذه طاعت. مادام كاين، مازال كاين رجال واحفاد الشهداء والمجاهدين، البلاد هذه عمرها ما تطيح، ما تطيح. وتحية الجزائر خويا. الله يرحم الشهداء، الجيش الوطني الشعبي ومسالك الأمن، ونشكر قوة الأمن الذي حررت الجزائر من كيد الكائدين. الحمد لله. وتحية الجزائر. تحية الجزائر. شوف يعني خاوتنا، كيما راكم تشوفوا، طيني تشوف ال matériel. هنا كانت هذيك منطقة حراسة تاع الشرادين، وما تقوليش علاش توري. هنا كانوا منطقة حراسة. هاي باك طيح ماكس. الحمد لله رب العالمين، الامن والامان في البلاد هذه. شوفوا الغابة شحال شابه. هنا تحبط الواحد la source وتخرج في بيروما. هذا الوادي يخرج البيروما directement.